بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الكبير يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وما يأرج فيها وهو الرحيم الغفور وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة قل بلى وربي لا تأتينكم عالم الغيب لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنه لا أولئك لهم مغفرة ورزق كريم والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك في العذاب محضرون أولئك لهم عذاب من رجز أليم والذين أوتوا जब العلم गलती आती है उसको दोबारा पढ़ा करो उलाइक लहुम ऊपर से पढ़ो والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك لهم عذاب من رجس أليم سبحان الله والذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق ويهدي إلى صراط العزيز الحميد وقال الذين كفروا هل ندلكم على رجل ينبئكم إذا مسكتم كل ممسك إنكم لفي خلق جديد أفتروا على الله كذبا أم به جنة بل الذين لا يؤمنون بالعذاب والضلال البعيد أفلم نروا إلى ما بين أيديهم وما خلفهم من السماء والأرض إن نشأ نسف بهم الأرض أو نسقط عليهم كسفا من السماء إن في ذلك لآيات لكل عبد منيب ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد أن اعمل سابقات وقدر في الصوت واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر وأرسلنا له عين القطر ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يسك منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير يعملون له ما يشاءون من محارم يعملون له ما يشاء من محارم وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الواسيات اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من سأته فلما تبينت الجن أو لم كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين لقد كان لسبع في مسكنهم إن في ذلك الآيات مسكنهم آية جنتان عن يمين وشمال كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلدة طيبة ورب كفور فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل الأرض وبدلناهم بجنتين ذواتي أكل كنت وعسل وشيء من سدر قليل سبحان الله ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها ضاحية وقدرنا فيها السير سيروا فيها ليالي وأياما آمنين ليالي وأياما آمنين فقالوا ربنا باعد بين أسفارنا ربنا باعد بيننا أسفارنا وظلموا أنفسهم
فجعلناهم أحاديث أحاديث ومسكناهم كل ممسك إن في ذلك الآيات لكل صبار شكور ولقد صدق عليهم إبليس ظنه فاتبعوه إلا فريقا من المؤمنين وما كان له عليهم من سلطان إلا لنعلم من يؤمن بآياتنا من يؤمن بالآخرة ممن هو منها في شك في شك وربك على كل شيء شهيد وربك على كل شيء حفيظ قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الحق وهو العلي الكبير قل من يرزقكم من السماوات والأرض قل من يرزقكم وهو العلي قل الله وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين قل لا تسألون عما أجرمنا ولا نسأل عما تعملون قل يجمع بيننا ربنا ثم يفتح بيننا بالحق وهو الفتاح العليم ويقولون قل أروني الذين ألحقتم به شركاء كلا بل هو الله العزيز الحكيم ويقولون وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل لكم ميعاد يوم لا تستأخرون عنه ساعة ولا تستقدمون صدق الله العظيم 30 आयतें हो गई 22 में पढ़े कि निस्फ हो गया सुभान अल्लाह।